Have mercy on me, a sinner. جاد ويضيع برايمي يبحث على رامي، يفتح كما ينبغي. أوه، رامي، كم انت رائع يا رامي. قولوا لي مالا واش درتوا عند جداتكم؟ كاينه واحد البيض عند جداتي تاع، وكاينه واحد الطماطيس قعدت لنا وشربنا واحد الحليب تاع البقرة، وكاينه واحد الطماطيس قعدت لنا وشربنا واحد الحليب تاع البقرة، وشربنا واحد الحليب تاع البقرة، وكاينه واحد الطماطيس قعدت لنا وشربنا واحد الحليب تاع البقرة هايلة، وكاينه واحد الطماطيس قعدت لنا وشربنا واحد الحليب تاع البقرة. كيما حليب البقرة تاع جدة، كيما حليب البقرة تاع جدة، كيما حليب. Pues igual que yo. ¿Y qué opina usted? ¿Qué opina usted? ¿Qué opina usted del gobierno canario? البقرة تاع جدة. زعما كاين بزاف les couleurs. Pues igual que yo. ¿Y qué opina usted? ¿Qué opina usted? ¿Qué opina usted del gobierno canario? عجبك الفاير؟ الذوق طبيعي. حبيبي العفرية والله العظيم عيتني على بالك. بدل يا صعبة، بدل يا صعبة، دي بي دي واحدة أخرى خلاص راني في بليسيتي. بالك وش راني متمني يا وعلي. واشنو يا خويا علي؟ قرعة ماما. قرعة ما لو كان نقول لك واش راني متمني يا علي. غير الخير. تمنيت لوبيا. اللوبيا في وسط الصحراء. mais اللوبيا اللي تمنيتها ماشي n'importe لوبيا، لوبيا تاع ديليا، ديليا لوبيا. ايه نحبها في الجبل وفي الصحراء. ديريتو عليا فيه. ديريتو وحدة زين. وقت الحليب، الحليب واجد. سمية كي معايا. هذا شي حليب، هذا لويا. وكان قلت لنا. فهمتوا دوك؟ هذا مش حليب، هذا لويا. يا بش أرا هذا لويا ماشي حليب. ما فهمتش انا، عاملهم ما يشربوا لي فيه هادو المركز بلي ماشي حليب. والله ما فهمت انا، وقيل كانوا يشربونا في البلاط رحنا ما على بالناش. يا صابا دير حاجة واحدة أخرى، دير بدل يا صابا. من أنتم؟ ما رأيك في حليب أوبي؟ حليبي انا نحبه بزاف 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 parce que حلو. نحبو بزاف و même يعجبني ال goût تاعو. اوبي هو حليبي مليح، surtout le goût chocolat. خرا خرا خرا. راني من وهران جاية علامة. خرا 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 في خرا خرا. أوبي حليبي. Goût يعني le goût تاع le chocolat، le fraise، le fraise، le fraise. اوبي حليبي مليح الريجيم، مليح كلش. قولي عجبني بزاف هو ال fraise وال chocolat، وبنين وشباب ونحبه كاع. اوبي حليبي، اوبي حليبي. اليوم مليح لصحتكم، اللي عنده شعره حلفة ما عليه إلا يستعمل أوبلي. أوبلي ياو يولي شعره ليس بحال قرمية. نزفو نزفو ليك شعرها راوي bombé. والله العظيم يدوخني هذا الإنسان هذا. أوبلي أوبلي ياو مليح لصحتكم، اللي عنده شعره حلفة أجاكس قنفود هيدورا كانيش ما عليه إلا يستعمل أوبلي. أوبلي ياو يولي شعره ليس بحال ديالي ولا قرمية. انسف انسف ليك شعرنا راوي bombé. كبير خاطر أخرى راني لو كان نزيد نسمع كلمة هذه راني نرفع الجلسة. أميكو قهوة اقتصادية ثلاثي مركز. علبة وحدة نتاع فاميكو تساوي 3 علب تاع قهوة واحدة أخرى. وانتي باين جربتي فاميكو وعجباتك. ملي جربتها ماما ما بدلتهاش وبقات فاميكو هي فاميكو. مالا الحمد لله. وقرار لجنة التحكيم هو أنه جائزة أسوأ قهوة تفوز بها فاميكو. هاي خوفوا فينا. زيت الزيبان تنحي الحسم البيبان وترغد بكل امان. واش يا صاوي يا خو؟ صح الصابة صابة شوية. الله الحمد لله خويا صاو. سؤال عليك خويا صاو، اعطينا رايك في الاشارة هذا تاع زيت زيبان. Bon الإشارة هذاك نشوفو ملي كنت صغير تربيت عليه كيما راكم تشوفو. ماما ماما ديري لي إشارة تاع زيت زيبان. أي ضحكتني صاو على بالك. Bon ça fait plaisir l'Algérie دير إشارة كيما هذا، وفي المستقبل راني حاب ندير فيلم مع هذا الممثل، ça fait plaisir نمثل معاه. وحبيت نقول لكم احترموه في les commentaires وبالسياسة عليه. اعطينا كلمة أخيرة. كلمة أخيرة نقول لكم يعطيكم الصحة، كان معكم صابة، abonnez ما تنساوش، والسلام عليكم.